السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله نلقاكم la vidéo كامل بخير ومهنيين يا ربي. اليوم جبت لكم وصفه بنينه واقتصادية تانيك بجناحتين، تقدري ديري فطور ولا عشاء روعه البنات. صح نحيرو كامل واش نطيبو، كل يوم نحبرو كل يوم ندبرو، وراني نساعد في خياتي. ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. اليوم جبت لكم الاجنحة بطريقة سهلة واحسن من المطاعم ايضا، ديروهم في الكوشة البنات، صدقوني غير يجوكم هايلين وبنان، و en plus de ça يجوا طريين. هاني كتبت لكم الوصفة وطريقه التحضير والمقادير، تصيبوهم كامل مكتوبين هكا نختصر عليكم. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يعجبكم خياتي، مع انه راني نحب نلبي جميع طلبات تاع البنات اللي معايا في القناة، كل وحده اللي تحب الدجاج، وحده تحب اللحم، وحده ان شاء الله نوفي لكم كامل واش راكم حابين. يعني راني كما يقولوا نجهد ونجتهد باش نرضي خياتي ان شاء الله ونكون عند حسن ظنكم. وتانيك البنات راني بديت ندير لكم المعجنات، وليداتنا في المسيد مع القراية مع اللمجه واش يدوا واش يحطوا عندهم، راني محضرت لكم les vidéos قنبلة البنات. ان شاء الله كما نقولوا تفرحوني، ما تنسونيش بالتعليقات الشابين اللي يحفزوني، وهكذا نزيد لكم اكثر واكثر، وبال j'aime باش يطلع la vidéo اكثر مشاهده. نخليكم خياتي تشوفوا الوصفة مكتوبة ومحضره كامل. شهيتكم في الجنة خياتي، ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، والى الملتقى باذن الله.